نتسناو تيتجمعوا الناس ياك. اهلا سي سلمي، سي اي باي، وعليكم السلام. سي عيسى، سي حسن، سي المفضل، سي سعد، سي ايوب، سي سعيد، سي محمد. تبارك الله على الناس ديال إفني. توفيق، اهلا سي توفيق. اكمال التنمير، تنمير السي الامازيغي المتمرد، ديما الامازيغي المتمرد. الناس الظريفين متشرفين، اهلا. غوز بغورتون، bonsoir cher monsieur. سي سلمي، محمد إدريسي، حسن الصبار، يونس، شي musique بنينة تجمعو الناس. مفضل محمد، سلام دكتور عمر، bonsoir. الموسيقى c'est bonne question، ما عنديش فيها. شنو الموضوع اليوم؟ الموضوع اليوم سيدي على الزواج وعلى البوليس، على السيد الحموشي وعلى البوليس المغربي. كيفاش غنصالحوا البوليسي مع المواطن. voilà. اهلا la Suisse، سي عيسى، متشرفين سي عيسى، سي يوسف، مرحبا ب 10000 حراق. مهمة هادي، راه خصكم ديما تكونوا هنا وتصنت، parce que كنهضروا على المشاكل ديالنا، علاش خوينا بلادنا. واش انت معانا ولا ضدنا؟ تي ضحكتيني يا ام زيد. داك راه كاين واحد النكتة، واحد كان كيتفرج في الكره وجالسين حداه، قال لهم واش نتوما معانا ولا مع الاخرين؟ قالوا له حنا مع الاخرين. لا، حنا مع الحق، مع الحق، مع الطب ومع la science ومع la technologie، وهذا هو اللي بغينا، ومع بلادنا، مع بلادنا. اما ديك تخرج العينين والقباحه والتحمو، هذيك هي اللي ما معاهاش انا. اهلا الكويت، الكويت هنا سي ايوب، مرحبا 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 جميع الامازيغ. ازول، انا امازيغي وافتخر ومغربي، حنا كنبغيو المغاربة كاملين، ما عندنا حتى مشكل، ما عندنا حتى مشكل. هاد القضية ديال شي واحد كيقول امازيغي ولا اخر كيقول له علاش امازيغي، هذه ما عندها حتى معنى الخوت. انا كطبيب كنقول لكم يجب ان nos différences هما اللي غادي يديروا لنا بحال هكا، nos différences، الاختلافات ديالنا هما اللي غيجمعونا بحال العالم، بحال العالم. انا السي فؤاد، وفين السي فؤاد؟ كي داير داك المشكل ديالك؟ راه مازال كنفكر فيه. والسي فؤاد فين وصلتي؟ السي عثمان، السي حسن، السويد مودرن، تشرفين. سي بوبلا، تحية. منى، وفين كاين المشكل؟ وحنا كنهضروا منى، خلينا ديك الاسئلة ديال البوليس، حنا غاديين. خاص المغرب يعاود، راه bien sûr il faut، راه بحال actualiser شي. المغرب شنو خصو؟ هي ديك الانترنت، ملي كتفتح الفيسبوك، ملي كتفتح ال PC ديالك، كاين واحد actualiser الفوق على الشمال، هي اللي خص المغرب تكي عليها تاكtualisa كلشي. وجنا واخا مشى ليا مستقبلا. على السي عثمان اخويا، داكشي اللي قالوا على تريي ديالك، واش vrai بلي انت ماشي طبيب عسكري؟ السي سوح اخويا، راه ما رجعوش للور. الا حسيتي بيا كنكذب الله يكمل عليك بخير، الله يعاونك، وعاير عاير ماشي مشكل، عندنا حتى مشكل. لحيا خلاف بينا. انا السي يونس متشرفين. زكريا تبارك الله عليك، سعيد، سي حكيم، امين، نبيل، تنشجعك، mais بغيت نعرف واش عندك شي وليدات ولا لا. ما عندي شي وليدات اصاحبي، عندي بنيته، ما عنديش وليدات، عندي بنيته. الامازيغ المتمرد، خاص المغرب يعاود. ايا exactement. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كي داير السي مراد؟ لاباس الله يبارك فيك. حنا ديما بخير، حنا ما كنديروا والو باش نكونوا طالع من الدم، بالعكس حنا كنتألموا حيت المغرب ديالنا ماشي بخير، واش فهمتي؟ هذا هو المشكل. كيتجمعوا الاخوان، غادي نبداو، شوف باش ما تهربوش، غنبداو بالزواج هو الاول، عاد ندوزو للبوليس. البوليس اليوم غندير لكم le profil criminel ديال البوليس اللي عندنا في المغرب. le profil ماشي bon criminel، c'est-à-dire كيفاش كيفكروا البوليس، علاش البوليس اعداء الوطن، فهمتوا؟ اليوم غادي نهضروا على هادشي. يلا يا البركاكه والتشيباطوس، جمع، يلا البوليس جلس وشد الورقة والستيلو، فيما تكون شد الورقة، واخا في دارك شد الورقة والستيلو. سي الحموشي نطلبوا على الله يكون كيسمع تا هو، parce que ça t'intéresse، parce que je vais me diriger à toi. سمعنا عليك بانك خطير يا خويا، صعيب، قتال، ما عرف واش بصح ولا كذوب، mais هادشي كيخلع. سميتها ميلانا سي العديد، ميلانا بارك الله فيك، الله يبارك فيك. دكتور نحبك بالله. تاعنا خويا، راه شوف، حنا ما جينا هنا حتى عطيناكم الارواح ديالنا، بيناتنا واحد la relation divine سميتها، يعني une relation spirituelle ديال الله سبحانه وتعالى ولا ديال l'univers اللي بغيتو. حنا جينا غير كنهضروا بحال هكا، وراه بغيناكم تزوجوا مساخيط، الله يهديكم، خلينا من القوالب. كلشي عطية، الشامبوانات تسالاو من الحوانت، زيت العود تسالى، نتوما كما صعب، المازوت طلع في الثمن، خلينا من القوالب. الله يكمل بخير ام زيد، هكاك الله يجيب التيسير، الله يجيب لي فيها الخير. ولكن حنا كنبغيو بلادنا à notre façon، ماشي à ta façon، فهمتوا؟ الله يبارك فيك، الله يخليك ما عزيز عليك اخويا. اهلا يا السياسيين، السياسيين تبارك الله عليك. سي محمد، ايا مرحبا، راك معروف. بديتو سي مراد، صافي واخا خويا، بداو يدخلوا. وياه وياه، مصيبة صاحبي، un cancer، un cancer. اهلا سي حنتوت، سي مصطفى، راك قاري بزاف دكتور. او هذا هو المشكل، هادشي اللي خرج علينا. كنا بغينا غير الحمير، كان راني بوليسي. وشرفوك اخويا مراد، الله يبارك فيكم. علاش كتضحك انت؟ هذا انت اللي كتضحك يا محمد، راك خطير. نوح حتى هو خطير. اي اصحاب الحسنات كيبانوا. شوف واش عندك الشعر هنا، شوف، لان الله حسبي الله ونعم الوكيل. Les tribunaux au Maroc est un dédale de couloirs. Merci pour votre avec. اخويا الله يجيب لك فيه الخير. السي فؤاد، اش غنقول لك؟ كاين شي حاجة ما نقضيو، الا ما قدرتيش تقول شي حاجة صيفط ليا نطحنوهم هنا. انا راه داير في بالي ديك القضاة قال لك اللي كيحكموا على المواطنين بالحبس حيت عنده الوليدات كيخاف على راسو، هادو بهم غنبداو ان شاء الله. ويلي عبد الصمد، هذا السؤال بوليسي باين من دابا، فهمتي؟ باين عبد الصمد، وكتفتحوا راسكم البوليس والبوليس، راه خصني نقريكم. D'accord سي عزيز، وتجمعوا واحد 300 والصرف بارك، يعني حنا ما نطمعوش كاع. المهم شكون ما بغيتوش تزوجوا؟ حسبي الله ونعم الوكيل. عرفتي زعما العجب، الناس كنقول لهم واش نهضر لكم الزواج، الاخر قال لك لا خويا صاحبي لطيف، واللي كيهضر على الزواج كتجبدوا لينا الفلوس، ياك؟ العقل ديالنا في المغرب كله matérialiste صاحبي، الفلوس الفلوس الفلوس. علاش خرجت من المغرب؟ باش ما نعيش في الدله السياحيه. ما طحن مو فرع مو ماشي ديالنا خويا، انا كنت غنطحن ديال مو كنت بقيت. سمحوا لي على هاد الهضرة. بوليسي انا راه دابست مع البوليس، ما خليت ما درت. لا لا، ما كنصبرش انا ديك طحن مو وديك يحقرك، تعداو علينا. لا لا لا، انا خصني نكون في بلادي، نكون مرتاح ماشي خايفان. بديت كنشوف البوليسي بديت كنخاف، غير كنشوف البوليسي كندير بحال هكا، واش عندي شي كالاشنيكوف ندافع على راسي؟ ترى الله يهديك، هذه ماشي عيشه، هذيك ماشي عيشه. انا السي مصطفى تبارك الله عليك. سي عثمان، كاين شي سويديات؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ها اصحاب الحسنات، واحد قال لي صيفط لي شي سويديه من تما. باز البوليس الكرايديه هما اللي مجرمين، ونتفق معك يا ياسين، ولكن اخويا علاش البوليسي كيتصنت ليهم؟ الا شي بوليسي كرايدي قال شي بوليسي ولد الشعب، الا بصح ولد الشعب سير ضرب الاساتذة ولا هذا يبزق عليه. وانت كتعرف الكرايدي ديالك مجرم وكتبعو، الا قال لك سير ضرب ولاد الشعب سير بزق عليه هو الاول. الله يهديك، خلينا الله يرحمه. بحال زعما البوليس ولاد الشعب وحنا ماشي ولاد الشعب، وحنا كنا بغينا حتى حنا نقتلوا المغاربة في الكلينيكات في طنجه وفي المغرب، كان حنا بقينا، كان حنا عندي عمارة دابا. ولكن لا، ما يا خويا لا، ما تربيناش بحال هكا، حنا رجعنا لجدودنا والتاريخ ديالنا. لا لا اسمح لينا. شتي شي مدام دابا نتزوج، واخا رضا واخا انت تابعني، دوز لي الوالد ديالك، انت راه انت ما باغيش يهديك الله انت. اهلا اوكرانيا تبارك الله على les pharmaciens، nous sommes une famille médicale، الطبيب، l'infirmier، l'aide-soignant، le pharmacien، dentiste، normalement nous sommes une famille médicale. هذا هو اللي كاين. لا لا ولكن هذا السياحي، هاد مسائل البوليس ماشي دابا، الله يهديك، راه نهضروا على هادشي، نهضروا على هادشي، غادي نهضروا على الحموشي، غنبداو بالزواج. عارفكم محامي. شوف عندي واحد القصة، واحد القضية مهمة لجميع البنات والبنات. واش كاينين نتوما هنا ولا ما كتحشموا تشاركوا معنا؟ شكون اللي بغا تزوج بالطبيب؟ يلا شكون اللي بغا تزوج بالطبيب؟ طالب الطب، شكون اللي بغات؟ انا غنقول لكم كيفاش ديروا ليهم، ساهلين. نقول لكم هاد la promotion اللي طالعه دابا راه كلهم الله يعمرها دار، الا ما زربتوش عليهم غير سيروا تنقزوا. واخا ما تكونش طالبه الطب، انت طالبه في شي بلاصة اخرى ولا هذا، ولا ما طالباش كاع، غير باغا تزوج ونيتك مزيانه وبخير، بقاو تجيو لكليه الطب. نهضر لكم على الرباط اكثر. كليه الطب فيها واحد البلاصة كيقراو فيها la bibliothèque كيقراو. الا كنتي طالبه اجي تقرا تما، اجي قرا، ما كاين حتى مشكل، ما كاينش شي واحد يقول لك علاش كنتي. دخل وقرا وجلس، وتكون عندك الابتسامة وظريفه. ونيتك مزيانه، c'est ça ce qui est important. ولكن وقتاش دير هادشي بنتي؟ دير هادشي تيبقى 15 يوم امتحان، 15 يوم امتحان. الطبيب، طالب الطب كيكون مدوخ وعينو كيخرجوا، لان داكشي كيعمر ليه هنا وكيخرج له العينين، كيبقى داير غير هادوك اللي مهمين. فهمتوا؟ اجيو لا حول ولا قوه. اجيو كليه الطب تقراو وغيجيب لكم الله التيسير. سمعتوا؟ غير وسع خاطرك. ولكن ملي تجي ولا باغيتي تتزوج دير النية، وماشي تجي يعني déjà مفاهمه مع والديك بان ما غيكونش مشكل، و déjà عارفه بان طالب الطب راه الحزقه والنقا، ريال ما كيدورش، الفلوس اللي عنده في الفوتوكوبي، والله الفوتوكوبي من غير الفوتوكوبي راه ما كاين والو، ديال القمره وديال عبد الاله مسكين البيكس راه والو، الطبيب 0 درهم. donc الا عرفتو هادي وباغا شي ولد الناس، الا طحتي في شي طبيب، شي étudiant médecine، وكلهم الله يعمر هذا ولاد الناس وكيبغيو الخير، راه ربحتي كنز بيه وبيك، راه تقدروا ديروا اللي عمره ما داروا شي واحد. وما تبقاوش تفكروا بان الولد هو اللي غيخلص لك كلشي، الله يهديك، كلشي يشارك. بغيتي تزوجوا ديروا بيت انت غادي العالم، le monde intérieur ديالك غيتبدل والمجتمع autour de toi غيتبدل الا كانت نيتك مزيانه والزواج نقي. ما تبقاوش تدوروا في الزناقي، الله يهديكم. القهاوي طلعتوا لينا في راسنا كاع، داك العصيرات وديال ال forêt noire ساليتوها في القهاوي. الناس القهاوي كيتشكاو، القهاوي عامل غير بالطلبه وبركه. قضيو الغرض، وديك القهوة وديك الحلوة كليها بداركم، الله يهديكم. وبارك دير المسمن، soyez ingénieux اصاحبي. الزواج راه ماشي غير تزوج ودايرها هو كيشوف فيك ويشوف. essayez d'être créatif، imaginatif، الضحك والنشاط وديما مبتسمة وديما وديما وديما، وواجهوا الحياه، parce que الحياة كلها des challenges، فهمتي؟ ما تبقاش جالسة في دارك كتقول يا ربي ترزقني، هذه راه ما كايناش هذه. عقلها وتوكل، تحرك تحرك. انا قلت لك مشيو لكليه الطب، شوفوا وقتاش الامتحان، ملي بقى 15 jours سيروا جلسوا ليهم تما، ابتسامة وحده غيدوخ. انا كنقول لك الطلبة ديال الطب الله يعمر هذا، هادو اللي طالعين والله حتى مع بصح l'énergie ديالهم زوينة والقلب ديالهم زوين، والله يعمر هذا وظريفين. ديروا هادشي والله حتى غيكون غير الخير. ولكن ملي غادي تجلس انا نقول لك هادي الطالب ديال الطب باين القوالب ديالو، دابا ما غيحملونيش، ما طلعش ما طلعش، انا ما حمليني لا بوليس لا جدارميه لا مخازنيه لا خدام الدوله، وزيد عليهم les étudiants médecine. الدنيا هانيه. ملي غيجي عندك étudiant médecine جالس اش غيقول لك؟ السلام عليكم. السلام. تمشي تشرب شي قهوة قديمه، قول له خويا راه المعدة كضرني. الثاني غيقول لك نسمعوا الموسيقى، قول له MP3، قول له جلس نسمعوا الموسيقى ما كاين. غتشوف شي فيلم، قول له ها هو الافلام كاملين عندي، جلس غتشوفهم مفافي، لان الله يكون في العون داكشي اللي كيتجمع راه كيتجمع هنا، العينين قلت لك يخرجوا، وهادو كيديروا بحال هكا، وكيبقى مسكين داك سميتو la bave، سميتو البزاق مسكين هو من هنا، لان كيدوخ عينو كيحوالو ملي كيتجمع له داكشي تما. هضر معاه، قول له جلس اوليدي ما تخافش، بغيتي نمشيو نسمعوا الموسيقى، نشوفوا الافلام، نشربوا القهاوي، اللي بغيتي يا وليدي، اجي نتزوجوا صافي. ولكن كوني مصممه، يعني زرب على حسو داك 48 heures. هادشي هكا غادي نتزوجوا، هكا غادي المجتمع غيتبدل. ملي كنقول لكم هكا parce que la stabilité morale غتفتح لكم جميع الابواب. هادشي اللي ما كتبغيوش تفهموا نتوما. انا كنهضر مع les étudiants كيقول لي الفلوس وما خدامينش. الا بقيتي بحال هكا والله لا طفرتي، وكاع الشامبوانات ديال الحوانت غتقاضيوهم. وقلت لكم غتقاضيو زيت لوسيور وزيت العود و l'essence والمازوت واملو، كاع داكشي اللي على بالكم غتزول. بركة بركة وصلي على النبي، بركة يدك راه غادي يرجع الشعر كله مجموع لك هنا. راه حنا كنعرفوا شنو كاين، حنا مغاربه، الله يهديك. بركه. الا درتو هادشي je vous jure حياتكم غتبدل، يهديكم الله يهديكم الله. ساهله ساهله، لان ما تبقاش تقول، il faut toujours penser de façon positive. الا بديتي كتقول دابا انت جالس ومنويين المساخيط غير بوحدكم داير بحال هكا، والا تزوجت راه ما عنديش الفلوس وفين غنسكن، مشيتي. او لا، قول غيكون خير. وهاد المسخوطه اللي غتلاقى معاها، وانت هاد المسخوط اللي غتلاقى معاه، من الاول هضروا هضروا. راه المشكل ديالنا في الهضره، ما كاينش. من الاول قول له اخويا شوف راه بغينا نتزوجوا ولكن الحزقه والنقا وما كاين حتى ريال، وتا انت تقول la même chose وهي غتقول لك la même chose، ها انتم فاهمين tu vois. وديما كنقول للولد والبنت، الا البنت قبلت عليك وانت حازق وانت قبلتي عليها وهي ما عندها حتى ريال، راه هذا هو le vrai amour. الا فهمتوا هذا الشيء راه هو اللي كاين هنا. راه الناس ما عندهم حتى ريال، والناس بدات من ال zéro دابا وصلوا. ايه الدولة كتعاون، ولكن que faire من الدولة العدوه ديال المواطنين ديالها، هي اللي طحنا فيها هنا. الدولة عدوه المواطن واكثر من هادشي. Donc وسعوا خاطركم، vous pouvez le faire. المساخيط، سمحوا لي على هاد الهضره، انا كنهضر معكم comme votre frère، votre grand frère. يمكن لكم changer votre vie الا بغيتو، وسعتي خاطرك. راه je parle sérieusement. Bon، شنو مازال اخر؟ Mariage، société marocaine، فلوس حنا درنا عليهم. شنو اخر؟ بنات، الزواج بالطبيب، voilà. كاين واحد القضيه، راه كنت هضرت لكم على تجار المخدرات، شديتوها سخونه، يا الله يعطيكم الصحه، ما كتزقلوا حتى حاجه. شوف، انا كنهضر، ما نهضرش على الناس، لان la plupart des hommes d'affaires اللي كاين في المغرب malheureusement c'est des gens radins وعندهم مصالح، عندهم المصالح، ولا غيدير شي خير موراه شي مصلحه، يعني غادي يربح الانتخابات ولا غيدير شي حاجه. المهم تطلع لنا في راسنا. انا ما نكذبش عليكم، في الشمال الناس اللي قلبهم على المغرب وقلبهم على الشمال شفناهم هما تجار المخدرات ولا شي حاجة اخرى. كيديروا des gens de social، كيبغيو يديروا الخير. راه الا انا كنوجه واحد النداء، الناس اللي فيهم الخير في المغرب، اللي عندهم الفلوس، فهموني، سير حدا شي كليه ديال الطب او حدا شي سبيطار وبني واحد résidence، واحد المجمع سكني غير ديال الطلبه. غتقول لي ما شنو الفائده؟ راه ماشي غدير الخير، ماشي غتعطي الديور باطل، راه غتربح. غير وكان اللي غيمشي يشري étudiant غيمشي l'appartement يكريها ب 3000 درهم، انت غدير له 50000 فرانك، 500 درهم، 600 درهم، 700 درهم، فهمتي؟ و appartement صغير كتلقاه بحال صغير وراه ما فيه والو، 30 mètres carrés ولا 40 mètres carrés، ولكن كتلقى فيه كوزينه، عنده الطواليت ديالو، عنده بلاصة فين كينعس، بركه. غير هادي يقدر الواحد يقدر يبوز، الا لقى شي بنت الناس يقدروا جوج بعدا يكونوا déjà. ديك le départ، حنا بغينا تعاونوا الناس غير le départ، ما بغيناش من بعد. من بعد غيلقاو ما يديروا، ولكن le départ هو le plus زعما شنو نقول لك، صعيب، هو الصعيب، فهمتي؟ الا عاون، خصو اللي يعاون. الدولة ما عندها ما تعاون، الدولة هي العدوه ديال الوطن. الدوله، surtout البوليس، ديك الزبل ديال المخابرات سميتو الداخليه، وهادو راه غير الارهابيين هذوك. راه غنهضروا deuxième étape. دابا شكون اللي يقدر يعاون الوطن؟ هو المجتمع. نتوما عاونوا بعضياتكم. راه ديما كنقول لكم، الله يرحم لكم الوالدين، الا ما بارك من هذيك الحرب على الطبيب، ما غتجيبكم حتى شي خير، لان هنا دارت علينا واحد تمارس علينا واحد الارهاب من طرف الدولة المغربيه. خوتي المغاربه، خصكم هادشي كامل تفهموه. راك شفتوا les infirmiers كيفاش كيخرجوا، شو الطب ما كاين والو، ما كنكذبش. سير غدا للسبيطار وتشوف، راه والو، zéro. هادشي ماشي منا، هادشي ارهاب الدوله. الدولة دارت هادشي باش تطحن الطبيب وتطحن الممرض وعاد التعليم، فهمتوا؟ ملي تمشي للسبيطار وما تلقى والو، parce que كاين الشفاره، parce que البرلمان كيشدو 3 الملايين في الشهر، و parce que الوزير شفار، و parce que حصاد شفار، كلهم شفاره، des tortionnaires، شفاره، des minables. باش نجيكم من الاخر، donc ما تبقاوش تكلوا على الدوله، تكلوا على بعضياتكم. عندك الشريف الفلوس، عندك شي حاجة extraordinaire، ودير هاد المشاريع اللي كنقول لك، دير المشاريع اللي sociales وفيها الفلوس، واش فهمتي؟ غتبني un hôpital، واخا un hôpital غدير فيه ال social، ولكن مورا الفلوس راه غتربح الفلوس. بنيتي واحد المجمع سكني les étudiants، راه غتربح الفلوس، ولكن ما peut-être ما غترجعش ملياردير في الشهر، ولكن راه غتربح الفلوس مع الوقت وانت نفسيا مرتاح وغتقدم واحد الخدمة للوطن، واش فهمتي؟ هكا خصنا نفكروا. الا ما فكرناش هكا راه ما كاين والو، فهمتوا؟ C'est ça ce que هادشي اللي بغيت نقول لكم، هذا هو le plus important. Bon، شحال هضرنا؟ ربع ساعه، صح، ما زيدتش بزاف. ها حنا هضرنا على الزواج، انت متاكد ياك؟ داكشي اللي كاين. وانت سير البغل سير. القسم اللي اديت هو وان ادفع كل خطر يهددها الكلاب، والخطر اللي يهدد المغرب هما الكلاب الداخلية والجدرميه والمخازنيه وخدام الدوله. بلا ما تزيدوا معايا بالخائن، قديمة هذيك، ديرها مع شي واحد اخر. Donc دابا سيدي نهضروا على الارهاب ديال البوليس، نبداو نهضروا على la situation. Alors la situation actuelle اللي كاينه، نطلب من الله. كي داير اخويا الحموشي؟ بخير؟ جلس اخويا، وسع خاطرك، واخا كنعرف القلب ديالك كله حقد، وسع خاطرك هكا، ضحك ضحك، ابتسم. انت مالك داير بحال هكا؟ ابتسم، كرشك قاصحه، ماشي مشكل، ابتسم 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 غير بوحدك، قتلني من بعد، دابا غير ابتسم ابتسم. Donc عرفتيني شنو كندير انا ياك الحميميش؟ انت وداك الكلاب اللي دايرين بيك دابا جالسين ودايرينها، انا خويا في حرب ضدك، انت مارست عليا الحرب، انت وزارة الداخلية والجدرميه والمخازنيه، زيدهم غير الاخر، لان المخازنيه حتى شفتهم كيضربوا خوتنا العسكر. Donc نتوما مارستوا علينا حرب، نتوما vous avez empiété sur notre terrain اللي هو le social و la médecine. فهمتي؟ انا غنشرح لك، عندي des preuves، لانكم نتوما vous nous avez terrorisés و vous menez un combat contre nous، فهمتي الحموشي؟ انا نعطيك un exemple و je pense que tu le sais، ولكن كنقولها surtout المغاربة اللي هنا اللي خصهم يفهموا. اخر حاجه، les signes هي ديك البنيته اللي تسرقات في السبيطار في كازا، تسرقات من السبيطار، وبحال اللي قلت لك من شحال هادي، وقيلا وصلوها لك البركاكه ديالك. انا ما فهمتش كيفاش بنت تسرقت من السبيطار وما يخرج حتى شي طبيب شي تصريح للجرائد ولا الراديو ولا التلفازه. ما فهمتهاش الحموش اخويا، هذه ما فهمتهاش. اللي بان ليا هو الحموشي، انت جاي في طوموبيل 500 مليون وقفتي، والاخرين كيقرطفوا لك قراب قراب، هذيك التحيماريت ما عندنا ما نديرو بها، وانت بوحدك اللي كاين. يعني الطبيب مسحتيه، هادي un bon، مسحتي الطبيب، pas de souci. deuxième chose اللي انا عاوتاني كنشوف السي الحموشي، بنتو ليا بانكم vous avez castré le médecin، حيدتو ليه les المسائل، ياك؟ vous l'avez castré، نتوما vous avez castré le médecin et son honneur. كيفاش؟ كنشوف بان المعطلين كياكلوا العصا حدا البرلمان، ترجليت البوليس كيضربوا المعطلين، درب زدب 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 زدب، très bien، العصا نيت حقوق الانسان. واللي اكثر من هادشي اللي كيزيد يبين لي بانكم des terroristes، vous terrorisez le peuple marocain، وصطمتوا عليه وخرجتوا واحد l'environnement اللي غادي يولد الارهاب، هو ان كنشوفكم واحد السيد عمى مسكين هكا وكتضربوه، عمى واخر عرج وكتضربوه. القمه ديال الدناءة والخزي واللي بغيتو، يعني aucun honneur، فهمتي؟ ما عليناش. دابا انت ضربتي الاستاذ زدف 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 زدف، شفنا واحد الاستاذة درتو ليها une plaie au niveau du cuir chevelu، très bien. هذيك غتمشي l'hôpital، ياك؟ غتمشي l'hôpital، الطبيب غادي يداويها. في الاخر سمعنا، قرينا في الجرائد بلي انك اخويا ما كتبغيش ما كتخليش الاطباء يعطيو شهادة طبيه. واش بصح هادشي؟ هذه هي المصيبة الكبيرة سي الحموشي. اذا نتوما كتدخلوا، نتوما كتحكموا في الطب، donc j'ai raison. وهذه لا يمكن سي الحموشي، هذه لا يمكن. هذه ها انت عرفتي علاش انا هنا وعلاش انا خرجت فيكم نيشان، وحرب لا هوادة فيها، parce que نتوما déclarer تو علينا الحرب. السي الحموشي، ملي كيجي مريض، شكون ما بغى يكون، une fois كيدخل من باب السبيطار كيولي مريض، ما كيبقى فيها لا استاذ ولا محامي ولا، كيولي un malade pour nous. حنا حلفنا في قسم ابو قراط نحميو المرضى والانسانية بكل ما اوتينا من قوه. المريض كيدخل، غندخل غنداوي، غندير له les plaies، غنكونوا جالسين، غيقول لي الطبيب عطيني شهاده، غنقول له لا. واش الحموشي كتهضر بنيتك؟ واش عندكم شي عقل ولا كتفكروا؟ واش عندكم داعش في راسكم ولا شنو بغيتو؟ المريض غيقول لي يا دكتور عطيني شهادة طبيه، نقول له لا، حيت الحموشي قال لي، ولا حيت كنخاف من البوليس ولا من الجدرميه ولا من المخازنيه ولا من شي كلب شي قايد. واش كتهضروا بنيتكم؟ اذا نتوما vous avez empiété dans notre territoire. ملي وصلتوا لنا ال territoire ديالنا اعلنتوا علينا الحرب، واش فهمتوا؟ خوتي المغاربه، انا نشرح لكم شنو هي شهادة طبيه. شهادة طبية هي دابا جا عندي شي واحد مضروب مضروب، العصا العصا العصا، غيوصل عندي غيقول لي يا دكتور، انا مثلا جيت دابا عاد كنت في البرلمان، ضربوني البوليس، ضربوني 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 طاطا، وانا كنتصنت. غنقول له في الاخر ملي غيسالي نقول له اخويا فين مضروب؟ يقول لي مضروب هنا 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 هنا. غنقيد انا، غندير الطبيب شنو كيدير؟ je soussigné، انا الموقع اسفل الدكتور الصغير مراد، استقبلت هذا الطبيب، هذا المريض هذا، وها شنو لقيت فيه وها لقيت فيه وها لقيت فيه. الطبيب ما كيديرش تلاقيت هاد، استقبلت هاد فلان اللي ضربوا البوليس او الجدرميه، لا، ماشي شغلنا حنا، on est neutre. الطبيب كيتصنت وكيقول je soussigné docteur فلان بن فلان déclare avoir reçu monsieur tan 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 qui déclare avoir été victime d'une agression. انا استقبلت واحد المريض اللي كيقول تعرض للضرب، صافي. يعني certificat عاديه، وهذه ما بغيتوناش نعطيوها للناس اللي اذا نتوما كتحكموا في الطبيب، donc j'ai raison، هناك حرب على الطبيب، يعني نتوما كتحكموا في السبيطار، voilà، donc j'ai raison اخي الحموشي، ياك؟ très bien. انا غنهضر معاك، انا غادي دابا نشرح لك شويه، ندير لك شوية un peu d'étude du comportement. انا غادي نشرح لكم le comportement criminel ديال البوليس شوية بشويه، بشوية بشويه، بلا ما نتعصبوا بلا والو، ياك؟ Attendez attendez، صافي، هاد اللعبة هادي نقرا واحد اللعبه، très bien. هادي l'affaire اللي قريت البارح، اللي قريتها اليوم، ياك؟ Donc oui، voilà. Alors مديرية الحموشي، مديرية الحموشي، يعني ماشي مديرية البوليس المغرب، مديرية الحموشي. دابا هذه المديرية ديالك، الله يسخر، دابا شوية غيديروها لك سميتك انت واللي معاك. Donc اعلن المدير العام للمديريه العامة للامن الوطني عبد اللطيف الحموشي، متشرفين، استراتيجية جديدة للتعامل مع المحتجين وتفريق الوقفات. Extraordinaire. وتهدف هذه الخطوة حسب يومية المساء إلى أن يتشبع، الله، يتشبع، شو على جملة، يتشبع موظف الشرطة الحنون بثقافة حقوق الإنسان. هذيك الحنون رانا زدتها. ويتمكن من مبادئها وأحكامها. رجعتوا فلاسفة، رجعتوا بحال هذوك ديال ال islamistes ديال، وتطبيق آلياتها بشكل يمنع أي اختلالات وتجاوزات مهنية أو شخصية تمس بهذه الحقوق والحريات. الله أكبر. وستجري إعادة تنظيم دورات تكوينية لمسؤولين أمنيين بولاية الأمن بهدف ترسيخ ثقافة حقوق الإنسان بجهاز الأمن. كتقرا هذه الجملة يا خويا كنحس يعني ماشي ميريكان، كنحس راسي يعني في الجنة. Très bien. سيدي الحموشي، هادشي راه كاع ما غيساوى حتى زفته، هادشي كضحكوا علينا، il ne va rien donner. Tu sais pourquoi؟ Parce que البوليسي نتوما ربيتوه من هادي 60 عام كيقتل الانسان، كيضرب الانسان، كيضرب بنادم عوار، الدم دموي. البوليسي في المغرب دموي، انسان دموي، انسان لا شخصية له، لا الشرف له. نتوما وجدتوا واحد البوليسي كلب، حاشاكم، وكثر، ويسمحوا لينا الكلاب الى غيرنا، رديتو. وعاد en plus، donc غير كنقول لك العصا، يعني 60 عام والبوليسي كيضرب، كينعس دايرة بحال هكا، كيفيق داير بحال هكا، غادي بحال هكا. بوليسي كيضرب غير الضرب، وحقود وكلب ولا شرف له. انا كنقول لك شنو كاين. Très bien. Donc بنادم اللي علمتوه، ربيتوه بحال هكا، حتى بدا كيضرب بنادم عوار مسكين، عوار بحال هكا، عباد الله، بنادم عوار وكيضربو، يعني قمه النداله. كيفاش غادي دير هاد les études، هاد les écoles ولا هاد les ateliers بحال هكا، وغادي يتعلم حقوق الانسان؟ واش كضحكوا علينا سي الحموشي؟ Ça marchera pas. الحقوق الانسان سي الحموشي والانسانية كتولد مع بنادم، ما يمكنش تعلمها شي واحد، واش فهمتي؟ ما يمكنش تجيب شي واحد وتقول له جلس نعلمك حقوق الانسان، ما كايناش هادي. حقوق الانسان ما كيتقراوش، حقوق الانسان كتربى في الانسان. الا كان الانسان ما مربيش من صغره راه ما عمره غادي يتربى، واش فهمتوا؟ Donc هاد stratégie ne va rien، ça va rien donner. غتضيعوا الوقت وكتضيعوا الفلوس ديال المغاربة وغتضيعوا الوقت، ça va rien donner. انا نقول لك شنو دير، شد ستيلو الحموشي، شد شد شد، بلا ما تواضع، تواضع معنا، تواضع تواضع معنا، راه شتك عينك كيخلعوا، غير تواضع. انا نقول لك شنو غدير باش تصاوب حقوق الانسان عند البوليسي يا سيدي الفاضل. Premièrement، انا كنقول لك في كل، انا كان نعطيك un exemple، ولاية ديال طنجه، البوليس هذوك الكلاب تما اللي مجموعين في الولاية طنجه، اكبر كلاب على وجه الارض، لا هما ولا اللي فاتوهم، كما كانوش تجار المخدرات كراضين امهم، غير كيبيعوا، غير كيسعاو. دابا راه هما اللي عندهم الاراضي وعندهم الفيلات في الرميلات، وسرقوا الاراضي ديال اليهود وديال عمالنا في الخارج، راه بزاف، قصة طويله. بوليسي c'est un chien jusqu'à nouvel ordre، un être humain entre parenthèses. قلت لك سيدي الحموشي، ملي كندخلوا للولايه، اي مغربي دابا كيسمع، شنو هي اول حاجة ملي كتدخل او ملي كتشوف شي بوليسي؟ قلبك كيبقى يدق، مخلوع، كدير يدك في جيبك، كتقول يا ربي السلامه. Premièrement. Deuxièmement، كتمشي شي ولاية في المغرب، ولايه، دابا انا كنهضر على طنجه، مع الدخلة كتشم ريحه البول، البوليسي خانز، البوليسي فيه ريحه البول، والله ريحه العرق، مسخ ما في باباه ما يتجمع. الاخريه ريحه الكارو خارجه من فمو، شي ريحه ما في باباها ما يتجمع. يعني الا بغينا نشوفوا le côté social، باش يكون الانسان مرتاح السي حموشي، خصو يكون مرتاح نفسيا، نفسيا avant tout، وعاد جسديا ومعنويا، ياك؟ Donc اول حاجة السي الحموشي اللي خصها دار في جميع الولايات المغرب، جميع الولايات، البوليس دير لهم واحد البلاصة فين يدوشوا. البوليسي كيدخل من الصباح، من 7 الصباح هو في ال commissariat حتى 4 ولا 5 ولا 6 العشيه، ابتداء عندك الكلب ديال الوالي الامن ديالهم، المسخ ديالهم الكبير، وانت نازل. Donc au moins دير لهم واحد البلاصة فيها الدوش، كتبنيها، جبد الفلوس، بلاصة فيها الدوش. En plus الدوش، باش البوليسي ملي يحسب راسو راح ريحه اخان خارجه منه يمشي يدوش، باش منين يجي المواطن، المواطن مرتاح، البوليسي مرتاح، نخدموا dans de bonnes conditions، ياك؟ اولا الدوش، صوب لهم بلاصة فين يدوشوا. ثانيا un réfectoire فين ياكلوا، لان البوليس surtout هذوك ديال كازا كلهم واكلين لحم الكلب. الكازاويين راه صعاب، المغاربة كاملين، لان البوليسي كيمشي ديما يتحكر على هذوك اللي كيبيعوا في الزنقه، donc بداو كيذبحوا الكلاب ويعطيوهم. donc البوليسي مع اللحم الكلب اللي كياكل ولا كلب وكثر. donc غير je te dis، الا كنتي انت tu respectes البوليس اللي خدامين معاك، فكر ليهم في الراحة النفسية ديالهم والجسدية ديالهم، لان كياكل الكلب كي غادي يولي، فهمتي؟ donc c'est très important شنو كنقول لك، فهمها. قيدتي؟ قيدتي؟ قيد قيد، نتسناك. قيد قيد، voilà. دوش باش بنادم يتنقى، ديما الدوش مزيان بخير وعلى خير، كبيره، دوش كبيره. ثانيا ال réfectoire باش ياكلوا، جبد الفلوس، انا كنقول له بركة من التشفار. ال réfectoire، معززين مكرمين. انا كنت في السواني خدام، قبلت شارع غندي، قبلت la banque، البنك الشعبي، حدايا فتح واحد السيد كي un petit restaurant، والله العظيم الا كيبيع الزبل حاشاك البوليس، والبوليس ديما كياكلوا عنده بحال الحمير، داير غير معذور، كيخرج يبدا يضرب بحال الحمار حاشاك، وكيعطيهم الزبل، ديك الماكلة اللي كنت كنشوف انا كطبيب، الزبل حاشاك. donc au moins الا كتحترم الناس اللي خدامين معاك، réfectoire في اي ولاية يكون فيها un réfectoire، والماكله زوينة وداكشي نقي ومضوي وبخير وعلى خير، والبوليسي كيحس بالانسانية ديالو، parce que الا ما كانش البوليسي كيحس بالانسانية ديالو كيفاش غيكون انساني؟ c'est impossible. واش فهمتي؟ باش ما تضحكش حتى على هادو اللي خدامين معاك، ما تضحكش عليهم. donc قلنا الدوش، قلنا ال réfectoire. ثانيا le plus important، الراحة النفسيه، هي يكون البوليسي مرتاح، العائلة ديالو حتى هي مرتاحه. il faut créer وتبنيو des كيفاش غنقولوا، des messes de policiers، des messes، يعني واحد البلاصة كيمشيو ليها البوليس مع عائلتهم ومع ولادهم، فيها la piscine، فيها le club équestre، فيها الجولف. ماشي غير الطريشه يلعب بوحدو الجولف، حتى البوليس ولاد الشعب يلعبوا الجولف، ولادهم يلعبوا الجولف. يعني البوليسي خدام في الولاية ومرتاح، عارف ولادو في واحد ال club فيه كيلعبوا التنس، كيلعبوا un club équestre، كيلعبوا الجولف، كيتعلموا اللغات. داك ال club يكون فيه تعليم الموسيقى مثلا، فهمتي؟ الحميميشي، قيد قيد، يلا قيد قيد، انا نتسنى. قيدتي؟ كي جاك الطبيب؟ شتي؟ donc دير هادشي اللي كنقول لك. نعاودو، تداوش في جميع الولايات الكبار، دوش، réfectoire د الماكله، راحة البال، راحة البال c'est très important. راحة البال، الا ما كانش الانسان ماشي راحة البال راه ما كاين والو. ظروف الخدمه، اللي كيكمي غدير له واحد البلاصة فين يكمي، المهمين، و une messe pour les officiers كبير غزال هكا بحال ديال الخارج، مريح بخير وعلى خير، هو كيخدم البوليسي وعائلته معززه مكرمه، ولادو بحال اللي قلت لك، يا اما كيتعلموا des langues جداد، يا اما في une crèche ديال البوليس، يا اما كيتعلموا ركوب un cheval، يا اما كيتعلموا الجولف بحال هكا، يا اما كيتعلموا يعوموا، يا اما بحال هكا. المهم des activités. احنا حيدنا من الولايه، d'accord؟ دابا في كل مقاطعه، اسمح لي، حتى الولاية يمكن on peut faire une quatrième chose، في كل ولاية يكون فيها مكتبه بحال المكتبات اللي كنصوروا لكم هنا وكيصوروا لكم الحراقه اللي كيعلموكم حتى هو شنو ديروا. في كل ولاية تكون فيها مكتبه جوج طوابق، البوليسي العلم كله حداه، كيقرا كلشي، باش المخ ديال هذاك البغل يتفتح العالم ويعرف شنو كاين في الدنيا، ماشي بحال البغل ديال بحال هكا غير الرشاوي والتشفارت، واش فهمتي؟ وطحن في عمو. ملي غادي يفتح الكتاب ويقرا على الحياة ديال غاندي والدالاي لاما وديال beaucoup d'autres personnes extraordinaires اللي جاو من هذا العالم، المخ ديالو غيتفتح، بحال ايكارت تولي، بحال ديباك شوبرا، بحال بزاف beaucoup de choses. هادو ملي غادي تجيبوا هاد الكتوبه، ماشي غير الشريعه، الا جبتو غير الشريعة عرف راسكم غاديين شي حاجة اخرى. جيب كتوبة اللي غادي يفتحوا المخ ديال الانسان، يعني البوليسي il va être instruit، ما غيبقاش بحال هو بحال الكلب في الفيسبوك، الله ينعم ديال امك، الله ينعم فرا امك، طلع لنا هادشي في راسنا. البوليسي غادي يولي عنده une activité جديده. حنا غير كيدخل البوليسي دابا كيهضر معايا كنعرفوا DST ساهله، لا هو ولا هي، دغيا مفضوحين. il faut actualiser داكشي ديالكم. donc حنا تفاهمنا، شتي؟ دابا رجعنا للمقاطعات. في كل مقاطعه يكون فيها مكتبه. في كل بلاصه، المقاطعة اللي كتكون مع الحومه. دابا الناس كلهم كيخافوا من البوليس، ما بقاتش الثقه. دابا المغاربة ما بقاش عندهم الثقة ما بين ما بقاش الثقة ما بين المواطن والبوليسي والجدرمي والمخازني وخدام الدوله. بالنسبة انا من الاول كنقولها، ما تبقاوش تثقوا بهادو. نتوما ماشي مغاربه، نتوما ما باغيش الخير للمغرب، نتوما خونه. وإلا ما كتعرفوش راكم راه كالحمير. donc اللي كبارين اللي كيجهزوا راه خونه، عارفين اش كيديروا، تاشفارت. ولكن اللي صغار بغى الخو، لان ما كتفكرش، ما بغاوش يفتحوا لكم المخ ديالكم. العصا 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 والتاحيماريت والمرض، كلكم مرضين، انا عارف المرض اللي فيكم. donc اخويا الحموشي، مقاطعه اللي كتكون في الحومه، خصك كل مقاطعه تكون فيها مكتبه ويكون فيها une crèche. خص المواطن وتكون حتى الصباغه ديال المقاطعة تكون كتوسع الخاطر، ماشي تدخل عاوتاني la même chose. غتدخل المقاطعة تشم ريحه البول، البوليسي في ريحه الخرا، حاشاكم، ما جاتش ياك الحموشي؟ donc خص تكون نقي. هنا ما كاينش ريحه العرق، مزيان، مبتسم. خصك تعلموا يضحكوا. ولكن الحموشي ما يمكنش تعلموا يضحكوا انت وجهك بحال اللي شم خريانه. يعني انت وحصاد كلكم خصكم تبقاو تضحكوا، تعطيو des exemples. وداك البغال ديال الدريس كلكم دايرين ماك اصاحبي، اضحك، ابتسم ابتسم، ضحك. الا كان كرشك قاصحة راه كاين des traitements، كاين des traitements في البلاصه، فورلاكس، كاين واحد اخر ميكرولاكس، كاين شي مسائل كدار في البلاصة تقاد لك المسائل. ولكن عطيو l'exemple الناس، ابتسامه، باش المواطن يدخل المقاطعه، البوليس كيضحك، كلشي كيضحك، ما بخير. واي مواطنه، مراة مسكينه جات ال commissariat، عندها وليداتها ما غتخليهمش في الدار، غتجي كاينه une petite crèche. ماشي ولا بدا تكون شي وحده معاهم، غير بلاصة زوينه، اللون زوين، كيلعبوا في البلاصه، تحط وليداتها تما وتقضي المصالح ديالها بشي بحالاتها. هضرنا على الولايه، هضرنا على المقاطعه، وهضرنا على واحد la chose très importante. بحال اللي قلت لك، ما بقاتش الثقة ما بين المواطن، انا الطبيب كنقول لك ولا كنقول لك راه هو اللي كاين ما بين المواطن والبوليس ولا المخزن، المخنز كيقولها طنجه ومساخيط، فهمت، المخنز. donc ما بقاتش الثقه. كيفاش غادي نجيبوها الثقة سي الحموشي؟ خصنا نخلقوها هاد الثقه. On peut pas la faire une semaine. ولا ديك la stratégie ديال الحمير اللي درتو، ça marchera pas. كيفاش غنديروها؟ Il faut provoquer او لا il faut prévoir، تصاوبوا des journées de portes ouvertes. يعني الولاية واحد النهار في السيمانة كتفتح، المواطن كيدخل مع وليداتو، كيجيو يتساراو. راه كاين هنا في العالم الغربي، l'Occident، كاينه الولاية كتفتح البيبان ديالها، كيجيو المواطن مع وليداتو يدخل. البوليسي فين خدام ليه مرتاح، نقي، ما كاينش ريحه البول، بنادم جالس، المواطن فرحان، غيحس بان البوليسي معاه، فهمتي، ماشي ضده. Donc il faut ouvrir et faire des journées portes ouvertes ديال الولاية والمقاطعات باش المغاربة يبقاو يجيو يشوفوا. وبحال الولاية البوليس بحال داك الكلاب ديال خدام الدولة اللي في الولاية غتشفر، حتى هما خانزين. حتى هي الولاية تفتح بحال داك الكلاب في طنجه، هادشي باطوس الدين ديما. الولاية ديال طنجه غير تشيباطوس، ولادهم ولاد العطايه، غير الخنز، غير الاراضي قلت لك والتشفار والاحزاب وخربوا البلاد، راه اللي عطا الله راه باين. Donc الولاية تفتح une fois par semaine باش يجيو الاطفال، بحال المدرسه، كيخرجوا واحد 30 40 وليد وكيجيبوه للولاية ويطلعوا ويتمنظروا. هذا الوالي فينا هو البغل الوالي، يجي الكلب تاع بوه ويضحك، يبتسم منه مرحبا، ويهضر مع les enfants، يقول لهم انا هو الوالي ويجد باش فهمتوا. C'est comme ça qu'on va éduquer le peuple à faire confiance à ses policiers. هذا هو اللي قلت لكم قبيلاتي، comment نردوا البوليس les ennemis البلاد نردوهم مع اصدقاء المواطنين، فهمتوا؟ اما تقول لنا ديك حقوق الانسان، البوليسي 60 عام هو كيضرب وغتردوا حقوق الانسان تقريها له، c'est impossible، ما يمكنش. Des séances, ça va pas marcher, ça marchera jamais, vous allez créer d'autres choses. Il faut être présent sur le terrain والملاقيه مع المواطن، ماشي في المدارس، لا لا لا، ما كاينش داكشي. مع المواطن، يجي المواطن اللي كيخلصكم ويدخل الولاية ويدخل بلاصة البوليس، والهضره والضحك والنشاط والبراد داتاي باش بنادم مرتاح. وبدلوا الصباغه تاع الولايات، شي داك الصباغه الخنز اللي عندكم تما، لانكم عندكم اخان في راسكم. ديروا الصباغه زوينه، كاين le grenat، كاين الخضر، المسائل، كاين شي الوان كتشوفهم كترتاح. هذا على ما كنهضر، هذه هي ma spécialité، راح الراحة النفسيه. اما انت مخرج عينك وكرشك قاصحة وداير ها. واش غتمرضونا ولا؟ الطبيب كيعرفك علاش مطوي، حنا كنعرفوكم من لهنا حتى لتحت علاش مطوي. الله يهديك، الله يهديك، انا كنعرفوا شنو كاين. donc انا هادشي غير شرحت لكم باش ما نطولش عليكم اخوتي المغاربة شنو كاين. انا راه واحد الوقت غادي يعززوا عليا، غنعزز حتى على البوليس، لاننا كنفكروا، كنقلبوا على المصلحة العامه. وصلنا لواحد le point طلعتوا لينا في راسنا بزاف. الا بقينا بحال هكا راه ما غنزيدو حتى والو. طحن مو فرع مو، غير حيدها من راسك، ما بقاتش ديك طحن مو فرع مو. je pense que vous l'avez compris. mourir ما كرهناش. واحد رجعنا كان حنا ديما كتهددونا، ياك؟ التهديد يوميا، الذبح، القتل، الطحين، pas de souci. mais اشنو غنديرو في بلادنا؟ c'est ça la question qui est intéressante à poser. واش بلادنا غردوها جنة ولا غنبقاو تابعينكم؟ العالم زايد وحنا مقابلينكم الحموش، دايرين بحال هكا، طحن مو فرع مو، طحن مو، عطي مو فرع مو، طحن مو، وبارك وبارك. هادشي كلشي تشفار طلع لينا في راسنا. البوليس طحنتوهم، قلت لك رديتوهم بحال البغل لخوه. البنات البوليسيات مساكن، كلشي عنده des problèmes de retard de règles، لان مع stress كيتقلب ليهم العادة الشهريه. حنا كنعرفوا هادشي، مرة كتجي على 30 يوم، مرة على 40 يوم، وعاد les leucorrhées، وعاد الشعر بدا كيطيح، وكتصبغوا شعركم الزعر، ما صالحش البنات، خلي شعركم عادي وصافي. يعني بدلوا هادشي. يعني نتوما vous détruisez la société. الطبيب جا pour construire la société، فهمتي؟ المهم سالينا مع البوليس والحموشي، ما بقاش نطولوا. راه قلنا لكم comment faire باش نردوا البوليس، الثقة ما بين البوليسي والمواطن. هادشي اللي قلتو دابا ديال حقوق الانسان غير سيبه عندك، راه ما غتصلحش. دابا عندي un mot، الله يرحم الوالدين، الى خوتنا الممرضين. شوف، ملي كنهضر انا على الطبيب، حاربون على الطبيب، راه كنهضر على الطبيب. الطبيب شنو هو الطبيب؟ égal الطبيب، infirmier، aide-soignant، هذه معروف، la famille médicale، la famille médicale هي هذه. donc مما لا شك فيه، شفتكم اليوم خرجتوا واتصلوا بيا الاخوان ديالكم والاخوات ديالكم، هضروا لنا على ديك المشكل. انا عارف صاحبي، الله يهديك اسيدي الفاضل، غير وسع خاطرك. انا بغيتكم تفهموا واحد الحاجه، وقيلا عرفتوها. هناك حرب علينا، هناك حرب علينا، على الطبيب. هذا خصكم تفهموها، حيده من راسك. حرب psychologique حتى هي. جميع الحروب، طحنوا الطبيب، طحنوا l'infirmier، طحنوا الاستاذ، صافي. حرب على العلم، هما هكا باش كيشفروا، باش le terrain كيخوى ليهم. هادشي اللي كيقولوا لكم الاحزاب وداكشي، الاحزاب راه الشفاره. ولا ما نزيدوا غير ما تعاود غير الصلاة على النبي وال première année de la fac. الاحزاب غير الشفار الخوه، النقابات غير الخونه، راكم عارفين. اي طبيب، انا كنقول من هنا، الطبيب اللي في النقابة ولا في حزب خائن، un minable et un incompétent، parce que الطبيب n'a pas besoin de ça، on est fort، on n'a pas besoin ديال النقابة ولا الاحزاب، rien à voir، c'est des incompétents اللي تابعين غير المصالح. وخصكم تعرفوا، لا الطبيب ولا l'infirmier ولا l'aide-soignant في المغرب، الاعداء ديالنا اللدودين هما بنو جلدتنا، عاد كنمشيو للسياسيين، فهمتوا؟ حنا راه في واحد الدوامة دايرة بحال هكا، un cercle vicieux. واللي وقع اخوتي les infirmiers هو انكم قريتوا، الاطباء قريتوا، وداك القراية وداك العلم اللي عندكم في راسكم باغي غيزول لكم. راه داكشي اللي باغي، لان بزاف البنات دابا كيتصلوا بيا، كيقول لي: يا دكتور الله يخليك بغينا نخرجوا. مرحبا. عرفتي شنو كيديروا على les infirmiers هنا؟ راه اوروبا كلها كتقلب على les infirmiers، امريكا كلها، كندا كلها، كلشي كلشي. ولكن ديما كيقول لك ال CV، il faut passer un concours، il faut اللغه. donc نتوما اللي كنشوفكم شنو واقع هنا، داك الاضرابات وهذا، يعني حطموا لكم المعنويات ديالكم. راه داكشي اللي بغاو، هما كيلعبوا لكم على المعنويات ديالكم، واش فهمتي؟ donc انت كتبقى داير الاضراب، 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 un certain moment ملي كتبغي تخرج من المغرب كتلقى ما عندك لا لغة وال CV ديالك خاوي وحتى الفلوس ما كاينينش. or باش تخرج من المغرب خصك اللغة ولا بد من المانيا. الا عندكم اللغة المانيا من غدا بسم الله، والله العظيم صيفطوا لي ال CV ديالكم. ما نقول لكمش انا لان je sais même pas. دخل لجوجل، قلب وصيفطوا les CV les hôpitaux، وكل واحد الرزق ديالو على الله. انا كنقول لكم من هنا، tous les infirmiers، les médecins، خوي راه ما كاين والو في المغرب. الا بقاو هادو راه ما كاين والو المغرب. انا كنتسنى نشوف البوليس كيديروا العمليات في السبيطارات، هما والمخازنيه وخدام الدوله. راه تي ما كاينش، حنا مسحونا. هادي انا j'espère توصلوا تفكروا في هذه القضيه. حنا بالنسبة لهم هما دابا حنا هما الفتنه، هما. ولكن انا هادشي كنهضر بحال اللي قلتها لكم من شحال هادي. pourquoi je fais هاد la vidéo؟ انا بالنسبة ليا mon objectif من النهار الاول، بغيت 40 مليون يسوقوا الخبار، بغيت ندير la bombe، 40 مليون يعرفوا بان كاين الخونة شادين البلاد واعداء الطب والعلم والتعليم، فهمتوا؟ باش المغربي ملي يمشي للسبيطار ويموت يعرف بان جاي من عند الحموشي ومن عند من عند من عند. من عند داك البغل الحصاد، من عند الدريس، ومن عند ديك الاحزاب، داك الخنز. هادو هما اللي كيقتلوا المغاربه. نجيو نيشان، حنا خصنا نغسلوا يدينا، حنا نحيدوا المسؤولية ديالنا. انا تبعوني خويو السبيطارات، والله شدوا المغاربة يعرفوا هادشي، المغاربة راه كيسمعوا الانترنت، راه المغاربة عارفين كلشي. ولكن ما تساهموش في هذا القتل، لان هذا قتل. خويا السبيطار، الله يعاون السلامه، دخل اخويا لداركم، البراد داتاي والخبز والزيتون، ونتسناو نشوفوا واش غادي يوقع. والله العظيم parce que c'est un crime contre l'humanité اللي دابا كنديرو حنا على المغاربه. ما فاهمين والو، هما بدا كيفهموا، راه تبدلت الامور بزاف. نتوما اخوتي الممرضين خصكم تفهموا هادشي، راه حتى داك الشيء اللي كديروا ديال الخرجات وهذا مزيان، ولكن en même temps اللي نقول لكم انا، قراو اللغات، اتصلوا الانترنت، الجوجل، صيفط l'Allemagne، صيفط لكندا حتى هي، واخا كندا تجيني بشي شكل، mais صيفط لكندا، صيفط صيفط صيفط. المهم ne reste pas جالس. وانا عارفكم المشكل كبير عندكم، الاغلبية ديالكم مزوجين، اللي عطى الله وهذا شريف. انا ما عندناش بلاد، راه غتوصلوا واحد الوقت غتوصلوا الهضرة ديالي. Nous en tant que médecins، le corps médical، ما عندناش بلاد، بلاد ديالهم، ديال هاد المجرمين اللي كيحكموا وولادهم والخونه وديك التسريكه اللي لبوسه الكابا وديك الحيس، فهمتي؟ اما حنا اللي باغي بنادم يخدم بلادو وعنده النفس وكيفكر يعني المستقبل وبني ال génération ونزيدوا القدام، لا والو، ما صالحين لهمش. حنا هضره جوج كيلصق لك خائن وكيبدا يقول لك وقول عاش الملك، اش لك في الصحراء، باينة معيقه، وهذا الشيء عرفناه. Donc هادشي هذا هو اللي كيتسناكم، وداكشي اللي كيقولوا للبوليس باش كيجيو يضربوكم، كيقولوا راه خارجين هذوك باغي يديروا الفوضى، يديروا الفتنه. داكشي باش كتشوف داك العصا اللي كنواعدكم تسالات، لان من دابا الفوق غادي ندخلوا في المسائل. انا كنقول لكم حنا غاديين غاديين، والله غاديين مزيان وغاديين بنيتنا، والله ان شاء الله غادي نصر المغرب والمغاربه. داك les crimes contre l'humanité اللي كيديروا شي وحدين غادي نوصلوهم، وغادي نفتحوا العينين ديال بنادم du monde sur ce qui se passe. واخا الاخرين ديالنا كيعطيو الرشوه، ولكن العالم راه غادي يعرف شنو واقع، pour comprendre la guerre psychologique قلت لك qui est plus létale، plus dévastatrice، plus destructrice que الحرب عاديه. الحرب عاديه، bombe كطيح عليك كتموت كتهنى. دابا هاد الحرب ديال العينة كيقتلك عرق بعرق، عرق بعرق، وراه هذا هو ال plus grave. باش كنقول لكم هو اللي وقع لكم. صبروا، اش نقول لكم اخوتي les infirmiers ولا الاساتذة اللي ما عرفتش المشكل ديالكم، ما ديوهاش عليا، واخا كتصيفطوا ليا ما متفقاش يعني في le vrai problème ديالكم، ولكن je fais confiance، لان كنقول لكم حنا نفس كلنا عندنا مشكل، فهمتي؟ واخا تجي تشرح لي بلا ما تشرح لي اخويا ولا اختي الاستاذ والاستاذ، déjà انا والدي في التعليم، انا عارف شنو واقع. هناك حرب، حرب علينا، هادشي اللي عطا الله، غادي نعرفوها من دابا. دابا شنو غيدار؟ انا تبعوني المغاربة كاملين، شفنا داك الفيديو اللي دايرين من كازا لمراكش، دايرين des ambulances في الطريق، عمرها ما شفناها. انا كيبان لي اخوتي المغاربه، الا كنتو زعما بغيتو تضحكوا، لان هادو بحال اللي قلت لكم اللي كيحكمونا باغيين يردونا سوريا، نخرجوا ونغوتوا وهذا، عمرها لا كانت. اني نحاربوهم غير بالفن، هما دايرين حرب الاعصاب، نتاعنا ندير حرب الاعصاب. البراد داتاي وهودوا لمراكش مع هاد la COP وجلسوا قبالتهم بحال اللي كتفرجوا في القروده، جلسوا قبالتهم براد داتاي في الزنقه، جلسوا في الارض براد داتاي وديروا جلسوا مع بعضياتكم وبقاو تشوفوا فيهم معنا بحال اللي كتضحكوا عليهم، والعالم يشوف، لان هذوك الاغلبية اللي غيجيو في la COP 22 راه شادين الرشوه، فلوسنا. دابا حنا عرفنا comment ça marche. المغاربه، الحكومة المغربيه، الاغلبية ديال الخونة كيعطيو الفلوس للناس الخارج واوروبا باش يحميوهم. C'est comme ça que ça marche، اللي عطا الله واحد. Donc الا بغينا حنا نربحوا بلادنا خصنا نلقاو، خصنا نديو عبره من جميع هاد الثورات اللي وقعت، ما نديروش بحالهم، نديرو شي حاجة à la marocaine، البراد داتاي، الضحك والنشاط والاله شمشوا العشية وجلس وهودوا لمراكش، ضحكوا مع بعضياتهم، والضحك ولا الضحك ديال بصح، كا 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 الضحك والبراد داتاي قبلتهم، العالم يشوف شنو واقع، باش pour arriver à quelque chose، parce que les pressions internationales هما اللي كيخدموا في المغرب. اما ديك المسيرات اللي كديروا ça marche pas. وسمحوا لي باش pour clôturer نرجع لداكشي البوليس. هو داك شفنا واحد البوليسي، واحد الارهابي، واحد البوليسي كاين في بني نصار، قال على داك الناس الريف ابناء العاهرات. شتي احنا الحموش رجعنا ملي كنقولوا عليكم ارهابيين كيبقى فيكم الحال. وهذا البوليسي واش عنده البوليسي الحق يدخل الفيسبوك بعدا يكتب ابناء العاهرات بني نصار؟ عنده الحق ياك؟ سمعنا العسكر والبوليس ما عندهمش حق يدخلوا من غير البركاكه وتشيباطوس DST وداك وهاد ال sécurité الخنز، ما كاينش، ما يمكنش. علاش البوليسي يدخل ويكتب ابناء العاهرات؟ وقوه كبيرة هذه. Donc هذا عنده التصويره ديالو با الحموشي. شتي الافكار اللي كاينه، ما يمكنش تصيفط البوليس للريف اولا الاطلس بلا ما تقريهم الثقافة الامازيغيه، c'est pas possible. خصك تقريهم، جيب البوليس كاملين. هذه oui، هذه tu peux le faire، ماشي حقوق الانسان. غتدخلوا مقري على الثقافة الامازيغية ديال الريف والثقافة ديال الاطلس، باش البوليسي ملي كيمشي، la nouvelle génération، الا فيهم شي ربح، الا ما كانوش بحال هاد الكلاب اللي كاينين دابا، يمشي مثقف. البوليسي مثقف، بحال اللي كنقول لك، بحال اللي قلت لك، ملي غادي يمشي البوليسي لواحد البلاصة غيلقى مكتبه في المقاطعة اللي غيخدم فيها. نخدموا على العلم سيدي الفاضل، العلم ciblé، البلاصه، المقاطعة والولايه. قلت لك كل مدينة يكون فيها un centre ديال الراحة ديال البوليس وديال l'armée وديال كلشي، اللي فيه المكتبات، الكتوبه الواعرين ديال comment construire la personnalité، وفيهم ديال الناس الواعرين بحال قلت لك غاندي واللي وما جاوره، وفيهم un centre de la musique et pourquoi، علاش، الرسم، فهمتي؟ c'est comme ça que غادي نبنيو الانسان، ماشي بتخرج العينين وكرشك قاصحه. ما جاتش اصاحبي، والله يا ودي حشوم عليك، وريحه البول خارجه منكم، ماشي هكا غادي يحترموكم المواطنين، فهمتي؟ donc كاين هاد خينا هذا خصك طيروه، هذا من البوليس، هذا ما بقاش صالح، هذا ماشي تجبدو من تما وتقول لي mutation فين غتصيفطو. هذا c'est un حمار، هذا c'est un minable. هذا ملي قال على واحد البلاصة خدام فيها بانهم ولاد العاهرات. انا كان بعدا كنحيي الريفيين اللي ما داروا والو، تبارك الله عليكم، vous avez tout compris. هنا باش كنقول لك احفاد عبد الكريم الخطابي شوية spéciaux، لان هذاك السيد حنا مازال كنقراو التاريخ ديالو وغادي نبقاو نقراو الى يوم الدين، كنقراو la personnalité. c'était quelqu'un de silencieux، de calme، ولكن دقه بطلة، وهذا كنز عندنا حنا، واش فهمتي؟ ما يمكنش نديرو شي حاجة من غير اللي ورانا هو، واخا نبغيو نديرو كنرجعو لجدنا كنرتاح، فهمتي؟ donc هذاك الناس ديال بني صار، داك البوليسي، داك الارهابي، غتمشيو عندك الحمار، داك الوالي، داك الكلاب القياد تما، كتبوا بها ولا شحال، دخلوا كاملين، جمعوا كل شيء، سير قول له هذا يزول من هنا، صافي. انتم اللي كتحكموا، ما بقاوش هادو خدام الدولة وهادشي راه قديم. دخل قول له هذا هزوا علينا من هنا، très bien. وحنا شفنا الثانيه، هو ديك في الواتساب واحد ال message جاب لان شي وحده من الخارج كتقول لكم ردوا بالكم، راه وجده، راه خربوها، راه طا طا طا. هادشي كيبين لكم اللي كنقول لكم انا، المخابرات المغربيه، الحمير اللي حمير النيت، كيخدموا بزاف البنات. بغيت البنت مسكينه مشي تتزوج على راسها، كتبقى تابعه هاد المخابرات، كيطيح عليها الشعر، هادشي كلشي كيطيح، وحنا كنهودوا هادي التجاعيد، ما كيبقى فيها ما يتشاف، كتبقى تابعه خدام الدوله، تابعه خدام، حتى كيخرج على راسها. الاغلبية ديال اللي كيقولوا بحال ديك les messages بوليس وخدام الدوله، راهم عارفينهم هكا خادمين. donc حنا في بلادنا ومخلوعين اخوتي المغاربه، راه هذه هي la conclusion. البوليس l'ennemi هما البوليس، جدرميه، خدام الدولة والمخازنيه. هذه حاله يعني غريبة كنعيشوها في المغرب، فهمتوا؟ donc خصنا، هما راه destructeurs، لان يخربك لما كيعرفوش شنو كيديروا بصح. خص المواطن تفهموا هادشي، راه الدرس اللي عطيتهم الحسيمه ما تعاود غير الصلاة على النبي، alors que هما قال لك الفتنة تا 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 تا، تا. نتوما عارفين شنو كاين، donc نتوما il faut contrôler هاد الناس. بصح وسع خاطرك، البرار الذاتي، الثقة في النفس. حنا on a une عندنا واحد la mission noble. اش بغينا؟ حقوق الانسان، نعيشوا مزيان ومرتاحين، و la technologie، la médecine. نبداو نخدموا. راه المغاربة مساكن كاملين كي مرض، كاملين كيقلبوا على صحتهم. المغربي شنو باغي مسكين؟ يعيش دار مزيانه، صحته مزيانه، التعليم مزيان، يمشي عنده شي مشكل في المحكمة مزيان. هادشي اللي بغاو المغاربه. ولكن هاد الارهابيين اللي شادين يا اخي، انا قلت لكم من اخطر خلق الله، ولكن ساهلين، واخا اخطر حمير حاشاكم، ساهلين الا عرفنا ليهم نطحنوهم facilement. donc غير فكروا بعقلكم وسعوا خاطركم. واخر message نزيد نعاود لكم اخوتي المغاربه، احنا مغاربة كاملين، الله يهديك. انا عندي جدي امازيغي، درت الراية ديال الامازيغ، تجي تقول لي علاش درتيها، انت انفصالي؟ واش عندكم شي عقل؟ واش كتفكروا اخوتي؟ انا ما كنهضرش على كلشي، لان ماشي كلكم اللي كتقولوها، كيقولوا هذه غير الارهابيين ديال اللي عندهم المصالح. ولكن ردوا بالكم، راه هاد الخونة اللي شادين المغرب راه كيدخلوا معكم في الفيسبوك وكيبدا يلصق لك هذا امازيغي ويبدا يعاير. faites attention. donc كونوا عقلنا كبير اخوتي المغاربه. واحد فخور بالاصل ديالو ما عنده حتى مشكل. قلت لكم الميريكان، راه كتلقى ميريكاني بالرايه الميريكان هنا، والاخر شينوي بالرايه الشينوا هنا، والاخر حداه، وعايشين. nous les différences ديالنا هما qui nous unissent، والثقة في النفس. ماشي واحد قال انا مازيغي تنوض تعطيه العصا، ما كايناش الخوت، الله يهديكم. il faut respecter l'histoire والتاريخ، التاريخ ديال الانسان والثقافة ديال الانسان، هذا هو اللي غيجمعنا، ماشي تحقر الواحد، لا ما تقولش، لا ما ديرش. فهمتوا؟ وسعوا خاطركم اخوتي المغاربه، راه كلشي ساهل، كلشي غادي يكون بخير وكلشي غادي يجي مزيان، وحنا غاديين مزيان، واللي بغى لينا الشر هو اللي غادي يرجع له، اقسم لكم بالله. J'espère que هادشي اللي قلت على البوليس الا تبعتيها الحموشي باليمين انت غتهلا في البوليس ديالك، والله العظيم هادشي اللي كنقول لك هو اللي غادي يهز البوليسي للسما في العيون الناس. اما تقول لي انت كتكذب على البوليس، انت كتكذب عليهم، donc دير هادشي اللي اولا ما عارفش. Donc c'est pour ça que je te dis moi en toute sincérité كنقول لك شنو واقع. حنا كنا باغيين نديرو الطب بلادنا معززين مكرمين، جينا لطنجه لقينا الخونة والارهابيين والتشيباطوس هما اللي شادين الطب وانتم كتحميوهم، وهذا هو لا يمكن، عمر ما غادي يكون، عمرنا ما سكتوا عليه. حنا شنو كنقلبوا السي الحموشي؟ واخا ما عندناش الحرب كنقلبوا المصالحة الوطنيه، واش فهمتي؟ عرفتي شنو كان الحلم ديالي؟ انا غنشارك معاك هذا الحلم. شنو باغي انا نقول لك pour la première fois شنو باغي السي الحموشي؟ باغي par exemple من غدا سيدنا يدير شي خطبه ولا je sais pas quoi، ندخلوا كاملين بلادنا، يعني الرجل المناسب في المكان المناسب، ما كاينش لا بيستون لا حزب لا تزفته. Un deuxièmement هاد 10,000 حراق ندخلوهم بلاصة حتى هما المغرب. 10,000 حراق اللي لقى رزقه في الخارج الله اخويا يجيب لك التيسير، الله يعاونك. اما مسكين اللي باقي مش منشور في الخارج ما لقى والو، نشدوه وندخلوه بحالته المغرب بالدار ديالو بالسكنه ديالو بكل شيء. والثالثة السي الحموشي ها هي افغان داخله فيها. الثالثة السي الحموشي كاع les opposants، الناس اللي عايروا المغرب وعلى عايروا الملك، انا كنعرف الملك يسامح لكل شيء بعد، انا كنقول لك اللي ما يسامحش هما هاد الارهابيين اللي شادين المغرب وراء الستار، اما الملك ساموح، انا كنقول انا كنتحمل المسؤولية ديالي. ندخلوا كاع les opposants اللي كيعايروا، كلهم اللي كيعايروا دابا كاملين اللي كيعاير كلشي اللي يعاير عاير كلشي، ندخلوا للمغرب ونبنيو بلادنا، هذه اللي بغينا. وبعد من داك تخراج العينين وطحن، هذه كتبان لي une solution الا درناها با الحموشي وانت عزيز عليك المغرب نبداوها من la semaine prochaine. اما الا كنتو اعداء الوطن راه وهادشي اللي كنقول انا donc j'ai raison، فهمتي؟ وهادشي كيبان من اللي واقع. الا خربتوا الطب وخربتوا التعليم وخربتوا العدل وتقول لي انت مغربي، واش كتضحكوا علينا؟ انا كيبان لينا حنا اللي مغاربة وانتم الخونة اللي شادين البلاد، voilà هادشي اللي كاين. Donc الوطن غفور رحيم، exactement السي الشربي. Donc الوطن غفور رحيم على البوليزاريو ماشي علينا حنا. اللي عاير و les opposants كاملين اللي كاين في العالم يدخلوا المغرب، اللي يحارب و les opposants كلشي ندخلوا بدقة واحدة ونبداو بلادنا نهزوها مرة واحدة. وهادشي ديال خدام دولة نطحنوهم مرة واحدة، البوليس يرجعوا بلاصتهم لديورهم، يخدم ويثقف راسو ويقرا ويزيد لقدام ويديروا le vrai métier. هاد القضية ديال الزناقي وديال الجدرمي قطاع الطرق ما كاينش، ديروا الكاميرات بحال اللي كاين هنا. هنا كتكون غادي كلشي كاميرات، البوليسي كتوحش غير تشوفو. السويد انا ملي جيت ما شفتش البوليسي، واش عندكم معايا البوليس السويد شي حاجة؟ الله يرحم الوالدين اخويا ما عرفت درنا شي حاجة سمحوا لينا ما شفت البوليسي. علاش هنا كنتوحشوا البوليس والمغرب كتكون غادي الطوموبيل تيخرج لك شي حمار بحال طنجه داك الكلاب عاون الدولة راه 300 درهم، هذا الارهاب. Donc الا بغيتي با الحموشي وكنتي مغربي بصح et j'en doute، اسمح لي je suis un observateur، مغاربة كلكم نتوما اللي شادين كلشي يدخل المغرب دقه واحدة ونهزو بلادنا بدقة واحدة. On peut le faire. انا عندي الحلول ديال ال social. شو الوزير شحال كيتخلص اخوتي المغاربة؟ الوزير شكون اللي كيعرف الوزير شحال كيتوصل شحال كيتخلص؟ 7 ملايين 8 ملايين 8 ملايين. Donc انا اللي عطي مثلا عليا انا شنو كنظن بان المغرب خص اللي الوزير ولا شي واحد اخر، يعني الوزير ما كنحملش التسمية، يشد الطب والتعليم و le social، الطب والتعليم وال social 3 7 21. Donc ها انت ربحتي 21 مليون في وزارة واحدة، ما بقاش داك الملايين وداك الملاير وداك ما كاين والو. انا عطيوني هذا ال poste اصاحبي، عطيوني نشد لكم الطب والتعليم والصحة، ما تعطيونيش بزاف 10 ملايين باطل باطل 10 ملايين ماشي بزاف، شي حاجة قليله ونخدم لكم اصاحبي عادي. عندنا اخوتي المغاربة toutes les solutions نديروهم كاملين، très facile، كلشي ساهل في المغرب نقلبوه. قلت لك في عام يبدا يبان لكم كلشي يتبدل وغادي للقدام في عام. الا بغى الحموشي وحصاد والجدرميه، هذاك الملك الجدرميه، الاله الجدرميه، وزيد على المخازنيه وداك البرلمان سدو بابا نردوه مكتبه كبيرة ونبداو اخوتي المغاربة مزيان معززين مكرمين. On a les solutions, c'est à vous de voir، نتوما vous pouvez prendre la décision. والله باقي شي حاجة اخرى نرجعوا للزواج ولا لا؟ بارك، راه هضرنا ساعه. احتراماتي اخوتي المغاربه، ها شدوا بعضياتكم وما غادي يكون غير الخير، ما كاين لا فتنة لا والو. اللي بغى الفتنة الله يعطيها ليه، قولوا امين. تهلا.